ماينكرافت فيها الكثير من الايتمات والموبات، واكو ايتمات كل ما زادت فائدتها اللاعبين يستخدمونها. قبل لا نبدا، اضغط اللايك واشترك بالقناه، اذا اشتركت راح يتغير لون الاشتراك، جربوها. مقطع اليوم بعنوان اشياء لازم تنحذف من ماينكرافت، مو شرط تنحذف، انه يطورونها حتى اللاعبين يستخدمونها. ال mob الاول هو الخفاش. حرفيا هذا ال mob ما منه اي فايدة، حتى اذا تقتله ما راح يعطيك item او ما راح يعطيك XP. هو صحيح ما منه فايدة، لكن مسوي حياة بالكهف ويقلل الكآبة الموجودة بالكهف. انطيني رأيك اذا تريد هذا الخفاش ينحذف او يتطور. الساعة، اتوقع ماينكرافت من ضافت الساعة كانوا يتعاطون المنظفات. فائدة الساعة باختصار تقول لك نهار او ليل. سيف ال gold، ليش خليت سيف ال gold من الاشياء اللي لازم تنحذف؟ لان سيف ال gold ضعيف وسيف ال stone اقوى منه، وسيف ال gold يصرف gold، اما سيف ال stone يصرف stone، وال stone تلقاه بكل مكان. قرن الماعز، فائدته باختصار. ال copper، ال copper اصلا ما منها اي فائدة، فقط تقدر تسوي بيها بلوكة.